حلوة الطبقات بذوق رائع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حلوة اقتصادية سريعة في وقفة ب4 تاع بيض، بسم الله، بقرصة تاع الملح. عندي الكاس تاع السكر 220 مليلتر، ملعقة كبيرة تاع فانيلا. نخلط مليح حتى يذوب لي داك السكر. ضغطوا على داك القلب الاحمر وديروا لي l'explore فضلا وليس امرا. اذا نخلط مليح بال batteur، نزيد كاس غير ربع تاع الزيت، نحط على دفعات، يعني ماشي مرة واحده. Voilà، حتى نكمله كاع وانا نخلط toujours. نضيف كاس حليب دافي تاع 220 مليلتر دائما، نخلط toujours. دروك ندير الكاس الاول تاع فرينه 220 مليلتر، يعني الدقيق الابيض. نزيد تاني، نزيد 20 غرام تاع خميره الحلويات. هنايا نزيد الكاس الثالث. هنا ندير السني تاع هاولا السني غادي ندير قسمتها على ثلاث طبقات، عفوا سمحوا لي. غادي نطيب الاولى من الفوق ومن التحت، ندير لها الشوكولا، نزيد الطبقة الثانية. Voilà، نسوي السني تاع طيب تاعنا. نعاود الطبقة الثالثه، عفوا، درت لها confiture. لا تبغوا ديروا الشوكولا ديروا، بصح صدقوني لا بال confiture جات روعه. هنا درت ال glaçage تاعي من فوق، اكيد الذوق يبقى اختياري. صدقوني هذه في وقفه ما تراطوهاش، انا ننصحكم على رقبتي.